السلام عليكم العشرين. اليوم نشرح لكم الطريقة ديال الشراء عبر علي اكسبريس. المهم كندخلوا لابليكاسيون بالشكل التالي، كنمشيو بروميير ايطاب كنمشيو لو كونت باش ندخلوا لو كونت ديالنا. دونك تنمشيو لي بارامتر، تنمشيو لو بروفيل، شونجي دو كونت. هنا كيطلع لنا في الاول بحال هكا، دونك كنتكونيكتو باش ما بغينا بجيميل او بفيسبوك ولا تويتر ولا انستغرام، ولا كندخلو كونت جديد. دونك بالنسبه لي انا غندخل بالجيميل ديالي، نبقى على الجيميل، كنعزل الجيميل ديالي. دونك تسناو باش يدخل. تعطل شويه. دونك هو دخل دابا. دونك انا مكونيكتي بالجيميل، دونك تنبدلو هاد لي زانفورماسيون. المهم تشوف لو نو اللي بغيتي دير، انفورماسيون سور لو كونت اللي بغيتي تدخل شي انفورماسيون، بتاجوتي شي ادريس ايميل ولا شي حاجه. دونك لاني دو نيسونس اللي تدخلو. بالنسبه اهم حاجه هي لادريس دو ليفريزون، كتجي لينا كدير اجوتي اون نوفيل ادريس، كدير النون ديالك، النيميرو دو تليفون والعنوان ديالك، العنوان ديال ليفريزون في بغيتي توصلك السلعه. وهنا دير الدوله ديالك موروكو، لا ريجيون فين كاين، ديبارتمون، كود بوستال. دونك تتعمر كاع هاد لي زانفورماسيون. ولا بغيتي ديرها كوم ادريس دو ليفريزون باغ ديفو، دونك تقدر دير بزاف ديال لي زادريس دو ليفريزون. مثلا الا كنتي تبدل مثلا ديور ولا شي حاجه، دونك الا بغيتي دير شي وحده باغ ديفو كتكرشي هادي باش ديرها باغ ديفو، هي زعما البرينسيپال. دونك ما علينا، كتعمر كاع دوك لي زادريس اللي بغيتي. وي انا ما نعمر حتى شي حاجه. دونك وتدير بالنسبه لدي اكسبيديا فيغ، تدير فيغ وتدير الدوله ديالك اللي خصها تكون المغرب. وبالنسبه للغه دير اللغه اللي بغيتي. دونك هادشي راه باين. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال انك كيفاش تشري شي حاجه عجبتك. كنمشيو لاكوي. هنا كتعزل فين بغيتي، مثلا بغيت انا ندخل لي كاتيجوري، شوف انا داكشي اللي بغيت. مثلا بغيت مثلا ساعه، مثلا ندخل لي مونطر اون اكواتر. دونك مثلا عجبتني هاد الاولى ندخل ليها بحال هكا. دونك اللي تردوا لي الاول هو العدد ديال القلوبه. دونك بين هادي ديال مليان بزاف القلوبه، وتدوز بحال هكا باش تشوف التصاور ديالها. تشوف هنا لو بري، وهنا تيقولك بان ناقص 16%، والثمن ديالها ما بين 17 و 36 درهم. دونك ولا بغيتي تشوف مثلا الناس اللي وصلاتهم تيلوحوا التصاور، تشوف كيفاش وصلاتهم ديك الساعه مثلا. حيت بعض الخطرات هاد التصوير اللي تيكونوا دايرين الفوق ماشي هي كيفاش توصل، تيكونوا مخالفين. تقدر تكون زوينه، تقدر المهم تشوف انت التصاور، تشوف كيفاش توصل لبنادم. ثم كتشوف. المهم مثلا عجباتني هذه، وكتشوف تتقرا مثلا الناس شنو تيقولوا عليها. بحال مثلا هذا قال لك هذا شبه مثلا من هولندا، وقال لك اونكور بلي بو كو سور فوتو. دونك زعما قال لك هذا بانها زوينه بحال التصويره. دونك قلنا مثلا عجبتني هذه بغيت نشريها. عندك جوج ديال لي شوا، هي تاجوتيها الباني حتى من بعد. بحال تعمر مثلا دخلتي شي سوبر مارشي ولا شي حاجه، تعمر الشبكه ديالك حتى الاخر حتى تخلص، او
الا بغيتي تشريها دابا دونك اجوتي او باني هي تتعمرها في الشبيكه، واشوتي مانتونا هي اللي بغيتي تشريها دابا. وبالنسبه لهاد الفوندور هي تدخل مثلا داك المارشي ديالو، كل فوندور عنده واحد بحال هكا حانوت ديالو، تدخل تشوف السلعه اللي حاط. مثلا انا باقي هاد فوندور هي كاينه لتحت على اليسار ديالك. دونك انا دخلت لهاد الفوندور اللي ليه ديك الساعه، وهذا الشيء اللي عنده. مثلا بغيت دير ليه بحال البلان ديال فيسبوك سويفر، تدبك على ديك سويفر مثلا باش تابونا عنده، باش اي حاجه لا حاجه جديده ولا تطلع ليك. وهنا كتشوف هذا هو المحل ديالو، داكشي اللي ديالو السوايع ديالو، داكشي اللي تقدم عنده. دونك ما عليناش. دونك قلنا مثلا بغينا نشريوها، قلنا تنباكلو هاد اشوتي مانتونو. اول حاجه كتعزل اللون اللي بغيتي وشكل اللي بغيتي. دونك مثلا نزل هادي. وبالنسبه ليفريزون تتكون ديما بالنسبه للمغرب الشينوا، امريكان والدول الاخرين لا. المهم ديما الا لقيتي شينوا ولا امريكان دير لاشين، تعزل لاشين بحال هكا. وهنا تيطلع عليك، هنا قال لك سولمون 7 اللي بقاو وانت بغيتي وحده. دونك بوسيبل انك دوز هاد الكوموند. وبالنسبه لليفريزون عندك هنا ابوبري 10 دراهم، يعني الخلاص ديال ليفريزون. وقال لك هنا فيغ موروكو فيا تشاينا بوست، يعني الشركه اللي دير لك الترونسبور لوجيستيك ديال السلعه هذه هي تشاينا بوست. بحال قلتي البوسطه برينسيبال ديال الشين، بحال حنا عندنا لا بوست ماروكان. دونك تدير كونتيني. هنا مثلا الا كنتي ديجا عندك دوك لي زادريس ديال ليفريزون تيطلعوا لك الفوق، تعزل اللي بغيتي ولا تدخلها بار ديفو. دونك ديك اللي دخلتي بار ديفو انا ما عندي حتى حاجه هنايا. دونك وتتسيليكسيوني المود بايمون، تتعزل باش بغيت تبيي. مثلا تدخل مثلا عندك كارت دو كريدي، كتدخل لك الاولانيه كاع. هنا كتدخل لو نيميرو ديال لاكارت، النيميرو ديالها راه هو اللي تيكون في الاول في القدام ديال لاكارت. بالنسبه للبنك الشعبي كاين الاي كارد، وكل بنك عنده كارطه خاصه لاشا بار انترنت تيكون فيها في العام مليون. دونك تدخل داك النيميرو تيكون لقدام، تدخل العام ديالها فاش غتساعي الموا، هذا الام ام هي موا، وهذا ايكغيك زعما يير يعني العام. وهنا تيكون واحد الكود اللوف تيكون فيه 3 ديال الارقام تدخلو حتى هو اللوف ديال لاكارت ماشي قدام ديالها. وهنا البرينون ديالك، وهنا النون د فامي ديالك. وهنا الا بغيتي تكوشي هادي، الا بغيتي تسجل هاد لاكارت هادي تسجلها باش تبقى لك ديما صافي، وكدوز تيرميني. دونك لا عمرتي هادشي صافي تدوز تيرميني صافي. حنا دخلنا دابا المود بيمون مزيان. دونك صافي كلشي مزيان، وكدير كوموندي صافي وكدوز لك لا كوموند عادي. بالنسبه دابا اللي بغيتي تشوف بغيتي تتبع هاد الكوموند ديالك وتشوف فين وصلات وهادي، بنساوش بعدا واحد الحاجه. هنا كيطلعوا لك كاع الشركات ديال السوايع مثلا في الفوق، تيقول لك هما الشركات اللي عندنا تيبيعوا السوايع. وهنا مثلا تتكوشي هادي الا بغيتي تشوفي غير لي زارتيكل اللي فيهم برومو، مثلا فيهم تخفيض ولا ناقصين لهم الثمن، تيطلعوا لك بوحدهم هنايا. وهنا الا بغيتي تفيلتري، يعني تتفيلتري مثلا بغيت شي ساعه مثلا الكولور ديالها مثلا في الاول مثلا ذهبيه، مثلا كتكوشي ذهبيه، تكوشي داكشي اللي بغيتي كامل، تدير تيرميني. مثلا الستيل ديالها كيفاش بغيتي، الفورم دو ماليت كيفاش دايره، الماتيريال دو ماليت. المهم تعزل داكشي اللي بغيتي نتايا. والكاتيجوري ديالها واش كوارتز ولا كلاسيك ولا سبور، المهم داكشي اللي بغيتي نتايا. وهنا البري، مثلا بغيت مثلا ساعه تساوي ما بين 0 درهم حتى 50 درهم مثلا كتدخلها. وهنا الليفريزون تكون فيها الليفريزون غراتوي، يعني ما تخلص حتى باش انها توصلك، يعني تخلصي الثمن ديالها. وهنا 4 نجمات او بلوس، زعما يعني اللي عاطيهم بنادم تقييم
4 نجمات واكثر، يعني ما يكونش فيها 3 ولا 2. هنا كتكوشي قلنا ليفريزون غراتويت. وهنا بالنسبه لي بغيتي تشوف هذوك السوايع اللي يلاه تلاحوا جداد لي نوفو، دونك هذا هو الفلتر اللي كاين تيرميني كيطلعوا لك. كاينه واحد القضيه، هي انك مثلا عندك شي تصويره ديال شي حاجه وبغيتي بلا ما كتقلب مثلا بالسميه، عندك هي التصويره ديالها ودخل التصويره وطلع لك. دونك تتبك على هاد اللعيبه ديال الكاميرا الفوق كاع، وكتصور ديك الحاجه اللي بغيتي في ولا كاينه راه كتطلع لك. دونك اون جينيرال هادشي اللي كاين صافي. قلنا مثلا بغيتي تتبع مثلا شي حاجه، بديت تتبع شي حاجه كتجي مثلا كيف قلنا ديك قبيله، مثلا تحط شي حاجه في الباني تجي لهاد الباني هذا، هذيك الثانيه على اليمين كتبك على ديك الباني كيطلعوا لك كاع هذوك الحوايج اللي حتي في الباني صافي، وكدير لهم بايي وتتخلصهم سير بلاص مجموعين بحال جمعتيهم في واحد السله وبديت تخلصهم. هنا لي ميساج اللي عندك مثلا شي سلعه مثلا تدوي مع مولاها اللي صيفط عليك ولا شي حاجه، انا كتكومونيكي معاه. بالنسبه قلنا الا بغيتي تتبع شي حاجه تمشي للكونت، تمشي هنا تطلع لك في الاكس بي دي. انا غادي نشونجي الكونت باش تشوفوا مثلا دوك لي كوموند اللي درت انايا. دونك قلنا غادي نمشيو للبارامتر، غادي نمشيو لو بروفيل، غادي نمشيو هنايا وغادي نديرو لي كونت. قلنا سيدي بارامتر سو ديكونيكتي اوكي. دونك نعاود ندخلو نتكونيكتاو بارامتر بروفيل. دونك نديرو شونجي دو كونت ونتكونيكتا فيسبوك، هو اللي فيه عندي لي كونت. دونك بروفيل دونك هو دخل ليا دابا فيسبوك. دونك نسينا شي حوايج ما شرحناهمش هنا. قلنا اكس بي دي فيرت نديرو الماروك، هنا الدوفيز هنا ماد يعني بالدرهم، ولا تشونجي على حساب العمله اللي بغيتي. انا دابا في المغرب يعني خصني نخدم بالدرهم باش نعرف كل سلعه بالثمن ديالها بالدرهم. وانا اللونغ فرونسي بديت تبدل بدير العربيه كاينه حتى هي، دونك تدير اللي بغيتي لونغلي ولا اي حاجه. دونك هادشي تقريبا اللي كاين. كتجي لهنا دونك قلنا سميتو كاين عندنا نون بيي، وكاين اون اتون ديكسبيديسيون، وكاين اكس بي دي، وكاين اون اتون دافي، وكاين اون ليتيج. دونك بالنسبه للنون بي يعني شي حاجه درتيها في الباني وباقي ما خلصتهاش طلع لك هنا. وبالنسبه لاون اتون ديكسبيديسيون هي شي حاجه كومونديتي راه ماشي ديك الساعه كتصيفط لك، كطلع هنا اون اتون ديكسبيديسيون حتى تيشوف هذاك الفوندور تتبقى هنايا عاد تطلع لك في اكس بي دي. دونك غادي يطلع لك في اون اتون ديكسبيديسيون، تتبقى تقريبا واحد النهار ولا يوم تيشوف الفوندور عادي بعد خطرات ديك الساعه. كنجيو الاكس بي دي كيطلعوا لك كاع الحوايج اللي راهم تيتصيفطوا دابا. وبالنسبه لاون اتون دافي دونك هادو شي حوايج وصلوني تتسنى باش اني مثلا شي حاجه وصلتك وبغيتي مثلا هاد الخاتم هذا تدي واحد ليسي انافي تتصور لهم مثلا انت كيفاش وصلك داك الخاتم وهادي وشحال تعطي شحال ديال النجمات واش مزيان واش عيان. المهم تدير كومونطير على ديك السلعه اللي وصلتك، تدير سوميتر انافي وتصيفط عليهم. وهاد القضيه هادي تتعاونك شويه تنقصوا لك شويه من الثمن. بالنسبه لأوناطون دافي قلناها. وليتيج هنا فين كاين المشكل اللي الغالبيه ما عارفينوش. بالنسبه لأون ليتيج مثلا شي سلعه ما وصلتكش
تدوز داك لابيريود ديالها وما تتوصلكش. حيت كاين واحد البلان ديال البروتيكسيون ديال الفوندور تيعطيك واحد لا ديوري تطلع لك ديما. انا نوري لكم مثلا مني غندخل مثلا هاد العيب، هاد الكاسكيط هادي مصيفط عليا مثلا ندير في السويفي هنا تيقول لك ديري دو ليفريزون استيمي هي ما بين 25 حتى ل 18 اكتوبر. دونك الا ما وصلتكش في هاد لا بيريود راه كاين شي مشكل. ولا مثلا ما وصلتكش في هاد لا بيريود مثلا داك الفوندور تيزيد لك واحد المده ديال البروتيكسيون، يعني تيحمي لك داك البرودوي باش ان الفلوس ديالو ما يمشيوش ليك. دونك تيزيدك مثلا 10 ايام ولا على حساب حتى تتوصلك. الا سالات لك ديك لا بيريود وما وصلتك حتى شي حاجه دونك ضعتي في الفلوس. دونك ديما خاص تبقى تبعد مع ديك البال مع ديك البروتيكسيون ديال الفوندور. لا سالات لك خاصك تدوي معاه وتقول ليه يزيدها لي. دونك ديما تبقى تابعه، حيت الا مسالات لك ديك لا بيريود ديال البروتيكسيون دونك الفلوس ضربك طوبيس. دونك مثلا البيريود ديال البروتيكسيون باقا ومثلا انا ما وصلتنيش وتعطلات عليا. هنا فين تجي تتحل واحد الليتيج هو بحال قلتي واحد التفاوض بينك وبين البائع وعلى اكس هاد لابليكاسيون وهي اللي كتدخل فيه. دونك تتشوف داك الفوندور داك اللي باع لك السلعه واش وصلتك السلعه ولا لا. المهم تيفيريفيو هما داك الشيء، ما وصلتكش يقولوا للفوندور باش انه يرجع لك الفلوس ديالك. دونك هذه هي اللعيبه ديال اون ليتيج. هنا فين تيطلعوا لك مثلا شي حاجه اون ليتيج تطلع لك هنايا.